هذه 20 mille، هذه دوكا 20 mille، شريتها 20 mille. اني حاير على بالك كانت 11 mille ولات 20 mille. وواحد سقسيتو قال لي كاكاو طلع، ها الجرافيك تاع الكاكاو. كاكاو طلع في افريل 2024، هاي ليك la date، avril 2024 طلع ل 12,000 دولار، صح. mais بصح من افريل 2024 هو هبط، هبط ب 50% او يدير 6500 دولار الكاكاو. ماشي هكذايا الناس على بالك ما يعرفوش. دوكا الناس كاع يدير في trading، يدخلوا يشوفوا les graphiques، الناس تعرف. دوكا ما تقدروش تهفوهم تقولهم طلعت عفسه ما عاودتش هبطت. نقدروا نفيريفيو. الكاكاو عنده 6 شهور ولا 8 شهور هو هابط. كيفاش هذه 20 mille؟ تسمى الاخرى Ambassadeur noir هذيك تاع 70%، شحال حتى تعاود تولي دوكا؟ 25 mille، 26 mille. قالوا لي ما تهضرش عليها، انا هضرت عليها فيديو، قالوا لي ما تهضرش عليها دوك يزيدوا لها في ال prix. و finalement صح، كي تمشي حاجة وتكون مليحة toujours في الجزائر يزيدوا لها ال prix. هذه هي déjà علاش زادت، كانت دير 11 mille، كيفاش لحقت ال 20 mille؟ بعد انا هذه المقاطعه، ما نزيدش نشري. انا عفسه اللي تولي تحيرني هكذا في ال prix تطلع.